बचड़ा भी पढ़ंदा साईं कारी उबैदुल्ला नाम ॿुधंदा हूंदा साईं कारी उबैदुल्ला के असां गुज़ारिश कंदासीं जेके इन मदरसे में पाण उस्ताद आहिनि मुदरस आहिनि त पाण अचनि कलाम पाक जी मुख़्तसर तिलावत कनि उन खां पोइ दिस्तार फज़ीलत ऐं साईं जन आया आहिनि दुआ ख़ैर घुरंदा इंशाअल्लाह सभिनी जा बेड़ा पार थी वेंदा हज़रत क़िबला साईं कारी उबैदुल्ला ॿुधियो साहब أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت سبحان الله سبحان الله إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت سبحان الله سبحان الله الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف سبحان الله سبحان الله لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف سبحان الله سبحان الله لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. Dạ chị đâu ba. سبحان الله سبحان الله الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق